المهيمن حبيبي، شلون اخبارك؟ مرتاح ان شاء الله؟ شلون امورك؟ خوش مفاجاة اليوم، عاشت ايدك. انا ابو جاسم هندوات 15 زوج ابو جاسم. ما شاء الله. كلهن طيره وفحل. كلهن خوات. كلهن من رس واحد ابو جاسم. كلهن من اثنين صار هنديات، بس هسه ولا بين مغلق ولا بين صغير، كلهن طيره وفحل. على ايش قد حبيبي؟ انا ابو جاسم زوج على 30 قفل. زوج على 30 قفل، ذني عرايس اصليات اخواننا الاعزاء، مو عاديات. بس ركز على مو عاديات. بيهن رعاشات، بيهن مكعكلات، كلهن مكعكلات، كلهن مكعكلات. صحة ممتازة، صحة ممتازة ذني اخواننا الاعزاء. لان 28 ومرة وطيور نظاف مثل ما تشاهدون، بيض قطن. المزرعة ابو جاسم يلم على اللمع. لا مال خانات. انا افضل اللي يشتريهن ياخذهن بيعة واحدة كلهن. كلهن خوات. عاشت ايدك. مزرعة وقاع مفتوحة عنده. ما شاء الله. ربي يزيد ويبارك. كلش حلوات. يم اخونا الطيب عبد المهيمن. عين ابو جاسم. رسول نشط، قواك الله رسول. طيب رسول طيب. عاشت ايدك، النظافة من الايمان. عين ابو جاسم. يوم عبد المهيمن ورسول موجودين. بني ولايف، طيور حلوات. بس بحل ولايف. فقط فحل. بس فحل ذني. مفروده؟ مفروده على ما شاء الله. 30 فحل. العدد 30 عبد المهيمن، هيك نريدك اخويا، نفس قبل، نفس قبل، عاشت ايدك. بس هذا الطير مو حلو ابو جاسم. اي حلو، لا حلو ما يخالف، حلو حلو يابا مكعكل. على ايش قد؟ على 12 بيعه واحدة. على 12,000 بيعه واحدة. والطيبين بلاش. عاشت ايدك يا غالي. ويا طيره وفحل سعرها 12,000. هذني ب 12,000 طيره وفحل زبيريات. طيره وفحل زوجات ذني؟ هذني زبيريات زوجات اخواننا الاعزاء، طيره وفحل. تور التك على 5، اي تك على 5000 هاي التور. ولا شرع ابو جاسم على 8 الزوج. اذا بيعه وحده يستاهل لكم، حتى اللي يريد مجموعة هم دير بالك عليه. اللي يريد له 20 زوج 15 زوج دير بالك عليه حبيبي. مرتب انت اخويا، هذا المسكيه هاي بيش؟ هاي على المطيار، هاي صغيرة ابو جاسم. بيش؟ هاي ب 8000. هاي ب8 واحد هالمسكيه. وهنا التور الزوج ب10 تلقيط، واللي يريد مجموعة او بيعه وحده الزوج على 8. الزبيريات ايش قد نهايتهن؟ ب 12,000 نهاية. زبيريات كربلائيات ذني. حبيب قلبي. اي تك على 7 ذني. انا ابو جاسم مو داير تشوفون مخصوصات، بس العالم قاعد يقصون يصيدوها ذني. سعر تك 7000 دينار. انا ابو جاسم ذني هنداوين خوات ذنيك. هن عددهن كلهن 16 زوج. هن خوات ذني. عاشت ايدك يا طيب. زوج على 30، واللي يريدهم بيعه وحده يستاهل له. هاي التور المكعكلات. زوج على 15,000. زوج على 15,000. صلم ومكعكلات. حبيبي الغالي هاي البزارق. انا ابو جاسم ذني بزارق اي تك ب 6000 دينار. شذاري وبزارق. تك ب 6 بيهن علوانيات. هذا الرس الكظماوي القديم. سعر التك 6000 دينار. زوج ب 12 نهاية هذا اليوم المفاجآت لا تنتهي. ابو جاسم عندنا ذني زواج ربي يزيد ويبارك. الزوج ب 10000. الزوج على 10000. الزوج على 10000 ذني. ذني تشيان ابو جاسم وبين بالات بين مريشات. عاش ايدك. تك على 5. السلام ورحمة الله حبيبي. عسلي واحدة ب 8000 ابو جاسم. العسلي ب 8، الباقيات التك على 5. تك ب 5. عاش ايدك يا طيب. على ايش قد حبيبي؟ عين ابو جاسم ذني سعر الزوج ب 15000. زوج على 15000. زوجين 25. خوات ذني بالخانات؟ ذني بالخانات ابو جاسم. واللي يريدهم بيعه وحده؟ من هذا الرمان مكعكه، ولا بيعه وحده الزوج ب 12 وبيه مجال. ورد. لا بيعه وحده ابو جاسم. تلقيط الزوج ب 15000، زوجين 25. الدلالون من خير والدلالون. عاشت ايدك. نريدك هيج خوش طيور حلوة. ارافل بعد جيب لنا يتدللون عشاق الارافل. وكثر كثر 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 بالزواجل، كثر كثر مظلومين ترى خطيه جماعة الزواجل. سامر صباح الخير والعافية حبيبي. عاشت ايدك اليوم خوش دجاج. حبيبي حمود. على ايش قد؟ هذني 100 هذني 100، اثنين دجاجات وديج، دجاجات بياضات ما شاء الله. بيضهم موجود جوا؟ جوا 34 بيضة مال اسبوع مال ذني. عمر ذني 125. هذني 125. وذني بيش ذني قلت لي؟ هذني 100. وليفات مال بيت اخواننا الاعزاء. عاشت ايدك رسول الطيب، اليوم رسول ينظف وينطي للطيور ماي. سامر اخونا الطيب، هذا بيض الدجاج الاسباني 34 بيضة. على الاتصال ذني يابا، شنو قصتكم؟ حسام ابو علي البيض على الاتصال، انت على الاتصال، شنو القصة؟ ربي يرزقك يا غالي. موفق ان شاء الله اخويا. عين الزرع مين وين الزرع؟ قتله سعرها من 1000 دينار لحد 10,000، حتى نباتات ظليه موجودة. تك ب7 يابا، اثنينهم ب14 ذني. ذني الشعر. حمود ذني سعره 25,000. 25 يابا. شعر ذني عربي، شعر عربيات الريش مالتهن شعر ذني اخواننا الاعزاء. حمود ذني خواتهم ذني. حمودي دجاجتين وديش ذني هراتيات. سعره 60,000 دينار. هذني ب 60، ديش مخلف ويا دجاجات 60 وبيهم مجال. اثنين دجاجات وديش هراتيات. هذني لامبرجيني اندونيسي. حمودي باع بيش حبيبي ذني؟ زوج على 35. وبن الزغار حمودي جاذبين زوجين 25,000. حبيبي اسف حمودي عادة تبي وشيلك تتلي ذا وياهم. حمودي طيب انت على راسي حمودي. بيش الهراتي؟ 20,000. وذني؟ هم 5 بالتك. هذني التك ب5. لوك هورن دجاج الابيض البياض هذا، وهذا الديك بيش وحده؟ حمود اليوم عندنا عروض جديدة حمود، عروض عندنا اليوم سعره 15,000. والهاجرمو؟ هاجرمو ب 20,000. طيب انت اخوي حبيبي اجمعين. فناجس على ايش قد؟ فنجس 8,000 الزوج عاديات. الزوج على 8، فناجس عاديات. يا حبيبي حمود الجامبو. فناجس جامبو سعره 15,000. زوج على 15,000. كوكتيل. كوكتيل على ايش قد؟ على 40 الزوج. زوج على 40 كوكتيل. رصاصة حمودي 20 زوجة. زوج على 20. حمودي 15 حمودي 15. زوج على 15. على 14 اليوم. على 14 هم يرهم. يا حبيبي حمود الحب خبص خبصتين خباصه. ترى زوج 13 الزوج. زوج على 13؟ يا حبيبي زوج على 13. هذني زوج على 13. وهنا الزوج على 13. يتدللون عشاق طيور الحب. حمودي حبيبي غندوره سعر الزوج 35,000. زوج على 35. هاي الغنادير. حمودي على 50 وعلى 25. على 25 وعلى 50. هذا الحمام الملكي. هنا على ايش قد قلت لي؟ ربي يرزقك يا غالي. الروزيلا بيش؟ حمودي على 61,000 سعر بعد 60 وحده. وذني الكيكاري. هذني ب 75 الكيكاريات. الروزيلا ايش قد نهايته؟ 55 نهايته. 55,000. صح الروزيلا. كناريات تك على 20. وهذا بلبل طور. حمول سعره 35 مع القفص. عاشت ايدك يا طيب. حمول اسمعوا يا اخي. ايش الرينبوات؟ هذني ب 20,000. على 60 على 75 طيور حب انجليزيات من ال 50,000 لحد ال 75,000. ما شاء الله. شاهدوا يا طيبين. حمودي بعد كوكتيل؟ ما شاء الله. حمود 100. هذا 100 champion انجليزي. حمود 100 وبيه المجال. عنده من ال 50,000 لحد ال 100، اغلى زوج 100. والهاجر مذني لهنا حبيبي. زوج 35 طيور مضمونه ان شاء الله ضمان. ذني الشكري برصاصي. طيب انت اخويا، طيب حبيبي. زوج 3 اسماك الزينة، الزوج على 3000. وتعالوا السامر ما يقصر وياكم، اخوكم طيب. سوق جسر دياله محل اخونا الطيب احمد صافي، عنده هاي الابراج مال الحمام، عنده قفاص مال طيور حب، قفاص مال بلابل مال كناريات، خانات. محل اخونا الطيب احمد صافي. اليوم احمد صافي نشط، صباح الخير والعافية، ويرش اخونا الطيب قواك الله. هاي الاراف البسود عنده هنا ولايف ذني، هذني بيعه وحده ولايف اراف البسود. الكحلي مو ياهن، الكحلي مو ياهن، نيشانهم باصفر، نيشانهم باصفر. ايش قد العدد احمد؟ العدد 22. بيش بيعه وحده؟ على 20 بيعه وحده بلاش. وهذا الكحلي بيش وحده؟ كحلي وحده ب10. اللي يريد وياهن مشيه احمد، اللي يريده وياهن هذا الكحلي هم يمشيه ان شاء الله. بيعه وحده الزوج على 20,000. الارافل البسود الكحلي وحده ب10 مو ياهن. مكسوسات لو نسوله، مكسوسات ذني. العفو هالسيهن ما مكسوسات. ابو شهاب ذني على شقد حبيبي؟ زوج على 20. حمام البطريق. وجبة مال غندوره افريقية خضراء من منقار الاحمر على شقد؟ زوج على 30. زوج على 30,000. المايات هذني مال محمية موفقين ان شاء الله. ان شاء الله عندنا وجبة ثانية كناريات هم جني عين احمد. عين ذني الكناريات شباب. بيش الكناري حبيبي؟ كناري مع القفص full على التغريد يسمعه الله ياخذه. الكناري مع القفص ب50,000. يقعد هنا يستريح يم احمد، يسمعه يغرد يلا ياخذه. حيل. كوكتيلات على شقد حبيبي؟ زوج على 50. هاي طيور الحب اخويا، زوج على 13,000 طيور الحب. وامهات عيون الحمر على 15,000. طيب احمد صافي، تعالوا له ما يقصر وياكم اخوكم طيب. عيني ذني الفناجز زوج على 10,000، فناجز عاديات. وعنده حمام قمري امايات، اللي يدور حمام قمري حمام الكريم، هذني حمام قمري اخواننا الاعزاء. زوج 25,000 حمام قمري حمام الكريم. امايات كبار. وهاي الغنادير حبيبي زوج على 40,000. اليوم عندنا وجبة كوكتيلات يزيد ويبارك، واليوم جايتهم وجبة مال غنادير وكوكتيل ان شاء الله. وهاي الاقفاص من اصغر قفص مال بلابل مال كناري مال طيور الحب، براجه مال حمام، واجهيات، حلال، شو تريدون موجود. عنوان احمد صافي، بغداد، جسر دياله، قرب المصرف، الفرع مال مصرف الرافدين اللي بجسر دياله. ربي يرزقكم يا طيبين. هذني التك على 15 البلابل، هذني التك على 15 حيل، وهذني هنا القفصين التك على 10. مرزوق ان شاء الله اخويا، واعذرونا على التقصير شباب. ابراهيم الذهب على ايش قد ذني؟ على 35. هذني ب 35 ابو رقيبه، هيك دجاجه. ابراهيم الولد ربي يحفظك حبيبي. دجاجه بياضه ان شاء الله؟ ان شاء الله. عاشت ايدك. ذني الفروجات. انا ب 20,000 ابو جاسم. هذني الزوج على 20,000. طلع لنا ذيك دجاجه حبيبي. هذني اصغر منهن الزوج على 20,000. البشات ببيش حبيبي؟ 15,000. هذني ب 15 البشات. هذني ب 15,000. ليش هاي حبيبي؟ 20,000 ابو جاسم. ب 20,000. عاشت ايدك ابراهيم. الافراخ على شد ابراهيم؟ زوج ب8، ثلاث كتاكيت ب 10,000. نفس الشيء؟ بشات الصغار زوج ب8، زوج ب8، بشات صغار. طائر السمان الزوج على 8، 3 ب10 يابا. طبج زوج 35. طبج الدجاج الحبشي. الكوشن المخاليف 25,000. زوج 25,000. كوشن مخاليف. هاي الوان ايضا هنا اخواننا الاعزاء. الارانب ببيش حبيبي؟ 15,000. زوج على 15؟ الارانب الزوج على 15. ليش حبيبي؟ تك على 10,000 هاي البلابل. تك على 10,000. عين المينا. المينا المخلفة الوحدة على 25,000. مينا مخلفة. 50,000. بلبل سوري تك على 50,000. بلبل الشامي هذا، البلبل اللبناني والسوري. حبيبي تعال لي على الكوكتيلات. 40,000. زوج على 40. والشكري 50. والبقري الانجليزي 90. عاشت ايدك. الدرة الدرة على 100. حمام ملكي رصاصي. 20,000. الاحمر. 25. المشجر. 35. عاشت ايدك. المقنع الافريقي 50 زوجة ب90. الامبراطور المقنع الافريقي الزوج على 50، زوجين ب90. حمام المقنع الافريقي الامبراطور. حبيبي هاي الفناجز. ها عيني زوج على 12,000. زوج على 12,000. زوجين 22. زوجين ب22. عيني ذني حبيبي. جامبو. وطائر الحسون. 35. ال spice finch. 25. تسلم يا ذهب. طيور حبها جرمو. 30. زوج على 30,000. طيور حبها جرمو. ورد انت حبيبي ورد. عيني ذني. 15,000. زوج على 15,000. حبريات ورصاصيات على 15,000. حبيبي الغالي ذني. 12,000. هذني الزوج على 12,000. هذني الزوج على 12,000. 14,000. هذا على 14,000 هولندي ابو عيون الحمر. على 14,000 الهولندي ابو عيون الحمر. زوج على 20,000. والالمنيوم 25. الالمنيوم على 25. والبلبلي والابيض على 20. الغنادير الخضر 30. الخضر على 30. والسمائي 40. السمائي على 40. السمائي والحبري على 40. والاخضر على 30. الابيض 50. الابيض على 50. والاصفر 45. الاصفر على 45. الكناريات حبيبي زوج 35. زوج على 35. تكسب 20. تك على 20. وهاي الازهار الجميلة على ايش قد عيني عندك؟ هاي ب2.5، 2 ب5. وهاي اللي عندك لهنا على 5 ب5. الوحدة ب1000، 5 ب5000. ايوه رجال. عاشت ايدك. الورده ب4. عنده 2 ب5، عنده 2 ب5، وعنده الوحدة ب4، وعنده 5 ب5. ربي يرزقك يا غالي. هاي على 2.5 ذني على 2.5. هاي الازهار الجميلة يم عمار ابو نور، يم اخواننا الطيبين. ابراهيم الذهب تعبناك اليوم. حي العسكري، حي الكسرة، حي راسي، العراق كله. كيف هذا العراق؟ عندهم شي تحيشات الجسر. على راسي حبيبي. الله يسلمك. ابو جد ما وصلنا ابو جاسم ب 17. هذني ب 17 امهات رقيبه مخاليف. عاشت ايدك يا طيب. هذني ب 17 فروجات بعدهم. تسلم حبيبي ابراهيم يا ورد. ولو احنا ختمنا بس يدللون المتابعين. جاد شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ يا محل هذا؟ محل حاتم. حاتم ابو مصطفى الطيب. بيت ذني سجاد. ذني 100. هذني 100,000 براهمه لاي الدكتورة. دجاجه براهمه. طلع لنا بشات مصريات حبيبي. هذني 100 حبيبي. براهمه لاي الدكتورة. هذا ابو المحل شوف بلكم برخص يحسب لك اياهن. سجاد ببيت ذني حبيبي ابو جاسم ذني ب 25. هذني ب 25. هذا الفحل وهاي النثيه بشات مصريات. ربي يرزقك يا غالي. شكرا سجاد جاي نتعبك. زوج 25,000. اي زوج 25. حبيبي حمودي ذني ب 30,000 ديك ودجاجه. هذني ب 30 ديك ودجاجه عربيات. واهم شيء سجاد منور الورد. ذني اي زوج ب 30,000 ديك ودجاجه ابو جاسم. بيش الغندوره؟ حبيبي ابو جاسم زوج ب 30. زوج ب 30. هاي الغنادير زوج على 30. هاي الغنادير. حبيبي ابو جاسم نزلنا عرض اي زوج ب 12000. زوج على 12000. هولنديات امهات عيون الحمر. زوج ب 30. هذا ال rainbow. هذا على 30. rainbow. هذا على 30. هذا القفص وهذا القفص الثاني. زوج على 30. على 15 هذا. هذني الزوج على 15000 تراكيب. الاخضر زوج ب 11000. هذا الزوج على 11. حبيبي ابو جاسم حتى ب 10 يرهم الزوج. على 11000 حتى على 10 هم يرهم. هذا شو اسمه هاجرمو. هاجرمو كله الزوج 25. زوج 25 طيور حب هاجرمو. حبيبي ابو جاسم هذا الزوج ب 12. هذا على 12. هذا على 12. عنده طيور الحب ب 10 ب 12 ب 15 ب 30. هاي طيور الحب. كوكتيل الزوج على 50 والغندورات الصفر. انباع عندنا الغندورات الصفر. مرزوقين ان شاء الله. الرصاصي على ايش قد؟ المشجر الزوج على 35 والرصاصي الزوج على 15. يم حاتم ابو مصطفى. الرواعب ذني ب 50000. الرواعب ب 50 ذني يم حاتم ابو مصطفى. تك ب3 زوج ب6. تك ب3 زوج ب6. بيش المكعكلات؟ حبيبي ابو جاسم زوج 15000. والزواجل؟ هاي ب 10 على 10. الزواجل التك على 10 ذني. خوش زواجل. والمكعكلات ذني زوج على 15. على ايش قد؟ ابو جاسم حبيبي تك على 5. هذني التك على 5. والحمر؟ تك ب4 ابو جاسم. حمر التك ب4. ابو جاسم التك ب3. هذني التك ب3. حبيبي ابو جاسم هاي الهنداوي الزوج ب 10000. ذني هم الزوج ب 10 ذني ابو جاسم. الزوج سعره 15000. هذني ب 15. شله باسود. والبلابل على 10. البلابل بلبل التك على 10000. جاسم ذني ب 20000. هذني ب 20. بيتنجانيات قشم ذني رس قديم. امهات عيون البيض. ابو جاسم الذهب. فاضل الطيب. كل الهلا يا الغالي. تور انباعت. اي والله ابو جاسم. شايفين الف خير البايع والمشتري يعذرون الطيبين. الزواجل ابو جاسم ذني ب 10000. هذني ب 10. اي. فحل رابطه الطيرة مرقومه رابطه ورقم بيها. ذني رافل. ذني ب 20 ابو جاسم. هذني رافل بالاج ب 20. والبسود ذني حم ب 20 ابو جاسم. هذني ب 20. قد تجيبه بسرعة. ما نحب نضغط عليك، ربي يرزقك ويزيدك ان شاء الله. ابو جاسم. صبيريات كربلائيات ذني. هذني ب 20000 كربلائيات. والتور ذني اخواننا الاعزاء والجوه مبيوعات. طيور حلوات شايفين الف خير البايع والمشتري. هناش عندنا حبيبي فاضل. الزوج على 8. هنا الزوج ب 8. ذني معروضات للبيع. ذني يا اخويا. جاسم هاي الزوج على 7. هذني الزوج على 7. زوج على 7000. هذني الزوج على 12000 وهم حاكين بيهن اخواننا الاعزاء احتمال يجون ياخذوهن. انباعا ما انباعا على الاتصال شباب، خصوصا المنطقة البعيدة يتصل بفاضل قبل لا يجي. بالخدمة. هنا على ايش قد حبيبي؟ جاسم التك من 3000 ل 8. الكحلي ب 8 اغلى شيء؟ اغلى شيء الكحالي ب 16. هذني ب 16 الكحالي بلاش. جماعة ال 30 وال 25 خلي يطبقون على صفحة. هنا ب 16000 الكحالي ذني. ذني الحمر حبيبي. ذني ب 6000. ذني ب 6 يابا. هذا الرماني. هذا الرماني ب 8. ورده حبيبي ربي يرزقك يا غالي يا اخويا. تك ب 4، تك ب 8، تك ب 3، كل من بسعره. كمرلي على احمر على بصراوي على زاجل على تار. مين اللي وين حبيبي؟ ابو جاسم من 2000 لحد 5. اغلى طير ب 5000. عنده التك ب 2000 ب 3 ب 4 وب 5. ابو جاسم واذا شلع على 6. طيب انت حبيبي. بالخدمة. ابو جاسم الذهب ما تدفع. شي يريدون موجود؟ بيش الشتلات؟ ابو جاسم عندي من الالف ل 2000. اغلى شتله ب 2000 دينار، 2000 ب 1000 دينار ابو جاسم. طيب انت حبيبي. خدمتك عمي. وهاي الورشة مالتهم مال الاقفاص والخانات حسب الطلب. هذني طيور الحب اخويا. ابو جاسم عنده ب 15 وعنده ب 10. طيب انت اخوي. بالخدمة. هذني بيهن الزوج على 15 بيهن الزوج على 10. نفس الكليشه. هاي الزوج على 10 رجال. طيب انت اخويا، تعالوا الفاضل ما يقصر وياكم، اخوكم طيب. الخلمي ابو جاسم هنا عندنا من 500 دينار ل 3000 دينار. اغلى بيت ب 3000 دينار، بيت التوفتين، بيت الغندوره، هاي البيوت جديدة ابو جاسم، هذا خط اول، هذا شغل. مال هاجرمو الانجليزي. شردون بالخدمة. عاشت ايدك. يجونا ويمرون امر. قفص هذا؟ هذا ب 30000 ابو جاسم. الواحد على 30، اخو الجديد؟ اخو الجديد مستخدم شيء بسيط. وهاي الاقفاص؟ هاي عندي ب5، عندي ب6، عندي ب7. فاصل بلابل. موجود عندي ب6000، عندي ب11. خلطات البلابل، طعام القطط، طعام الكلاب تكرمون، علاجات ايضا موجودة، كالسيوم. تعالوا الفاضل ما يقصر وياكم، اخوكم طيب. خدمتكم اهم شيء ال like والاشتراك يا طيبين، ما تقصرون انتم. بس واق مرتب الريف. ان شاء الله ان شاء الله. يا مرتب يا طيب. ان شاء الله بالخدمة. الف هلا، ال like والاشتراك يا طيبين.